اجيو تشوفوا معايا في واحد الرياض في مدينة مراكش، فيه ساعة شمسية انطلاقا من الشمس كتعرف شحال في الساعه. اجي قرب معايا اخويا هنايا. انت هذا كتعرف به بحال بنا نقولوا الابراج ديالك. انت شوف السرطان، الميزان، العقرب، هنا ما عرفتش المكتوب. هذه القبله، انتم راه كيبان لكم هنا مزيان، كتبان لكم هي القبله، هي كانت اصلا القبلة هنا، وهنايا في هذه الجهة الاخرى كاينه الساعه. ها هي دروكا عندنا باش تعرفوا بان هادشي راه خدام. ها هي عندنا دروكا 5، وريهم واش كتبان مزيان، هي 5:08. ها انت هنايا شاده في الشمس 5، ها هي 5، شوفوا الاخوان كتبان لكم 5:08. وهنايا في هذا البرج الثالث كاين، الا ممكن تطلع باش تبين لهم، كاين باش كتعرف الشهوره. هذا هما الشهوره انطلاقا هذا الشيء كامل من الشمس. ايوا باش ما باقيش تهضر بان العرب كانوا مكلخين، لا، العرب غير منين بداو تيتبعوا الغرب عاد تكلخوا وعاد ولاو تابعين الثقافة الغربيه، اما هما راهم اصل الحضارة واصل العلم واصل الكلام. السلام عليكم.